نقول لك الحقيقة التي ستؤلمكم، ولكن هذا لا يعني اننا ما غنتشرفوش بهذا روح التضامن اللي دار. الاشكال اللي واقع الاخوان، ولا الناس كتحل الحك ديال السردين ديال 15 درهم، يضرب نصو ويلوح نصو، الفرماجه مليوح. اخوان، وصلنا لواحد المرحلة ديال التبديل، وصلنا لواحد المرحله، الشفاره شفروا، النصابه نصبوا، الدواور ستوكاو. البارح كيعيطوا لي الرموكات، كيقول لي خويا امين فين نمشيو؟ باغي نخويو، ما بغيت تفك. ما لقاوش فين يخويو. كما دوينا مع الناس النهار الاول، قلنا لهم الناس تحت الانقاض خاصها الخبز. كنقولوا لهم الناس الله يجازيكم بخير، راه عيط الدراري تما في ولاد برحيل، قال لك الرموكات واقفين في ولاد برحيل، في فين قلت في طريق ثلاث يعقوب، اسمعني. ثلاث يعقوب. وعامره، اسمع، عامرة دار الامومه، عامرة الخيريه، وفتح النوت عامرة دار الطالب، تحناوت عامرة دار الطالب عن اخرها. الحمد لله، هذا خير كثير، ولكن اخويا راه غنوليو في الاسراف وغنوليو كنا حسينا به وعارفين. اسمع، وغنوليو اننا ناس غيغتناو على ظهر الناس. هذا السيد دابا تلقاه جاي من الفقيه بن صالح، ياك أخويا؟ تماما، جاي من 100. خليتي خدمتك. لا، والله الدراري من المدرسه. الله يكرمك. والله العظيم. وناس مساكين دراوش اللي تعاونوا معاك. تماما. وشحال جمعتي ديال التغذية اخويا؟ خويا جمعنا تقدر ما يعادل ما يعادل ما يعادل 10000 اورو. الله يحفظك ديال التغذيه. Ouais. الرموكات اللي جايين من العيون، الرموكات اللي جايين من طنجه، ماشي غنقول لكم ما تجيوش، ما تجيش هذه السيمانه، صبر الله يحفظك 10 ايام وجي، الله يرحم لك الوالدين. الناس ديال العيون، ها انتم سمعوني، انا كنقول لكم ولاد برحيل وتارودات وعامر بالبيكوبات وعامر بالرميك، والناس اللي كندوي معاهم وعندهم قلبهم صحيح بحالنا وكيبغيو الخير، كيقول لي اخويا امين الناس استفدت، واللي قال لك ما استفدش كذاب وباغي ينصب. اسمعني اسمعني اسمعني، طريت يا خويا. طريت النهار الاول بعدا معاك انت امين. مشيت لهنا عطيت البيكوب، ما انت زدتي ومشيت عطيت البيكوب هنايا، ما عرفتها كاع. ماشي ديال، ماشي انا، ماشي انا اللي تما، حيت انا اخويا شوف عليا، الله يحفظك. ها انت شوف اخويا العزيز، انا كنت تما، قالوا لي السلطة حيد، حيدت من تم، جاو الناس كيعمروا، اش غندير؟ هادي la première chose. la deuxième chose، حنا كنا في ثلاث يعقوب، مشينا حتى لتيزي نتاست، حتى الاغبار. اغبار مسدودة عندهم الطريق، الماكلة باطح، بركة من الماكله. الله يرحم لك. البارح كنا في بركة من الماكله. هذه الرجوله. بينا les tentes. دابا انا معايا قوريه تتقدم نجيبها ومن بعد حماق، ما لقيناش les tentes وما لقيناش. دابا جيت عندك اخو امين، بغيتك الميكا. ان شاء الله. انا عندي ال rouleau، ها هو جبتو معايا دابا. تشوف القوريه، شرينا les panneaux solaires، وتنتمنى من هذاك مرجان بريكوما، اليوم كنا عندهم، ما بغا ينقصوا لنا حتى درهم، درهم ما باش ينقصوا لنا. اوروبيين جايين بيتقداو من عندهم وتا بينا هي réduction. يعني ديروا message معنا واضح. هي réduction. message واضح، بلاتي باش نوصل لهاد الناس هادو، هاد الناس اللي جايبين من الفقيه بن صالح. خويا العزيز، الله يحفظك. الله يجازيك بخير. بارك الله فيك. الا مشيتي شي دوار ما تعطيش لواحد السلعه، هذه النصيحة اللي الناس لا لا. غتعيط للمواطنين. تماما، لا. كل لا. واحد تعطيه سلعتك. راه دابا مع كثروا القوافل، الناس طمعت جهلت. ضروري. عرفتي اش ولاو داروا؟ ولاو مدبرين على كراجات كيجمعوها صاحبي. ضروري. كتجي انت كتقول لي الدوار، لا تاخويا كمل الرساله، راه كندوي انا، راه كندوي مع مليون نسمه. دوار، لا تاخويا كمل الرساله، راه كندوي انا، راه كندوي مع مليون نسمه، كندوي مع جمعيات. غتجيب حط دوار وغتعطيه خنشه دقيق، خنشه دقيق، خنشه دقيق. شي prépare ان شاء الله. شي دابا انا خويا ما نقدرش نتنقل، انا دابا خاصني نمشي لعين المكان باش نتحقق من جوج معلومات. هاد les tentes، قالوا لي ودي الدولة موفره les tentes ما ينبغي. ها بلاتي، انا نقول لك، انا نقول لك، انا نكمل لك. كاين لتحت. انا نكمل. ما كاينش. انا نكمل لك، انا نكمل لك. باقي المشكل ديال الايصالات، هذا الشيء اللي في راسي انا اليوم، يعني انا غنمشي لعين المكان، غناخذ معلومات وشهادات ديال الناس انطلاقا من غدا، وغنقول لك. دابا علاش مشيت شريت؟ راه كنقول لك اليوم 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 كنعرف واحد السيد رئيس جماعه، عيط لي سيد العامل، لا ماش من حيت هادشي اصلا ما خاصهاش تخرج. هادي سيد العامل قال لي جي décharger les tentes الكافيه لجماعتكم، قال لي جي charger. مشى كيشارجي اليوم، كندوي لك على اليوم وفهمني اخويا. يعني قلت لك انا غدا غيبان ال plan، غنمشي تما وغنقول لك اشنو كاين. ما خاصناش نتسرعوا، الناس عندها رزقها عطا الله، باش نتعاونوا. عرفتي علاش؟ راه الخدمة الصحيحه، عرفتي الخدمة الصحيحة هي دابا راه كنعرفوا ناس مساكن ماتوا والديهم وبقاو وليدات. باقي البارح ما خاصهم يقريهم وخاصهم يتكفلوا. كنعرف الخدمة الصحيحه، كنقول الخدمة الصحيحة هو خاصنا هاد الناس يبنيو ديورهم ويعاودوا يسكنوا. الخدمة الصحيحة هي المدارس رابط خاصها تعاود تبنى. هذه هي الخدمة الصحيحة باش نتعاونوا، باش حنا انت تاخذ 100 درهم، 100 درهم، 100 درهم، 100 درهم، هذا شنو زيد السكر هذا، وديك 100 درهمات كاملين غنجمعوا بها تقريبا شي 300 مليون، شي 300 مليون ديال التغذيه، غتعطيها لواحد خاينه يستوكيها يعاود فيها البيع. حنا جايبين 12000 ديال الاورو اللي جايبين، 12000 ديال الاورو اللي جايبين غتخسر. 12 مليون. 12 مليون غتخسر، انا متاكد غتخسر. الله يرضي عليك. يعني message واضح خوت، الله يرحم لكم الوالدين، j'aime لهذا الفيديو. وبارطاجيو. انا قلت لكم الحقيقه. شوف، انا غنعطيكم شي دوار، ولكن انا ما كنثيق حتى واحد. تماما، عيننا ميزاننا. ها شحال عندك من خشب؟ شحال؟ خشب. غنعطيك دوار، اسمع اسمع اسمع، غنعطيك دوار غتمشي ليه غيكون فيه 200 اسره، كل واحد يجي يدي خنشه الدقيق ديالو. داكشي حنا مقادين وحنا راه مصوبين. هذه مسابقة كيف اليوم، كيف قبل الزلزال، كيف بعد الزلزال، صافي. ورزازات، بركة من عام زميز، بركة من طريق سميتو تيزيدان بوزو ثلاثني عقب، بركة بينا ورزازات ولا تيدوروا لنا من ورزازات. يعني الاخوان اخوان اخوان، الناس اللي جايين القوافل ديالهم، الله يرحم لكم الوالدين، message واضح وصلوه، بارطاجيو هذا الفيديو، لان هذه هي هضره الرجوله. اما باش نجي انا ونبدا نصور لك قافله وخارج ونعطيها في الاخر شي واحد، راه ما يمكنش، ما يمكنش وما نقبلوش. ودابا الدليل هي غنمشي دابا للميدان. الله يرحم لك الوالدين، واش هادشي ما يقطعش لك في القلب؟ ها هو مسكين، ها هو دريويش، شو جايب سكر وجايب زيت، وغيجي شفار نصاب يزيد شي ستوكي في الدار. جزاك الله خير. تقبلوا بهذا الشيء يا صاحبي. جزاك الله خير، جزاك الله خير، الله يقبل لك، الله يقبل لك. ضامنوا، كنقول لهم ماشي ما تضامنوش، ما تمشيش هاد السيمانة وما تمشيش هاد السيمانة، واصبر السيمانة الجاية عاد تجي. راه هاد الناس هاد السيمانة ديال المشماش راه غتمشي، راه غيرجعوا للاصل ديالهم، غيولي التبذير، غيولي الاسراف. كتعطي انت، واش البارح صاحبي ثلاثة الرميك، ها هو غيعرفني السيد، قال لي ما لقيت فين نحطهم، عرفتي فين نحطهم؟ وحطهم في التروطوار صاحبي لواحد الناس ما كيعرفهمش، وما تحطهمش اصاحبي، رجعهم اصاحبي، قلب على كراج. والاخوان راه انا كنقول لكم اقسم بالله العلي العظيم الى الناس اللي جمعت السلعة وما قداش تفرق راه ستحاسبون على ذلك، لان النهار الاول ما تجمعهاش. احنا جمعنا هاد السلعة هذه راه ما غتخرجش، راه غنجيب لها قيطون وساحميها من اشعه الشمس وغنصبر اسبوع عاد غنمشي. ثالثا الاخوان، انا البارح صيفطتيني لثلاث يعقوب لا زغر، ياك مشينا مع 3 العشيه. اش من رموكات، واش غادي الايغيل وغادي لثلاث يعقوب. وعمر. بلاتي، ومني وصلنا مع 10:30 الليل نعسنا غير في الطوموبيلات الليل كله، الطوموبيلات غاديين لا زغر والرموكات والكاميوات. وفاش عاود رجعنا البارح مع 3 العشيه، اش من الرموكات غادي لثلاث يعقوب واللي غيل وزغر وسميتو، ما وصلنا حتى 10:30 الليل ثاني. عيط للدراري في سكساوه، قال لك سكساوه ولات دايرة بحال امسكرود. عيط للدراري في ايجوكا، قال لك عندنا stock ديال درب عمر ديال التغذيه، الدراري اللي كنعرفوا هادشي واضح. الرجولة، نكونوا رجال. Oui oui. قال لك عندنا stock ديال درب عمر Oui oui. ما يكفي من التغذيه. قال لك الاشكال اللي كاين هو ما عندناش فين نخزنوا الحليب والفرماج، وهذا الشيء يقدر يخسر. 100%. قال لك.